اذا عندكم عزيمة فلازم تسوون مثل هاي الصينيه، اللحم يكون ذايب وكل شيء يكون مطبوخ صح، والثوم والبصل وصل هاي المرحله، يعني الامور كلش تمام. راح اخذ كتف مال غنم انظفه كلش زين واخلي بيه ثوم بهذا الشكل، وبطاسه راح اخلي ورق غار وكاري وكركم وملح، والبهارات مال اللحم راح اكتب لكم اياها اسفل الوصف، واكيد لازم نوم بصره، ونضيف المي عليهم نخلطهم كلش زين. ناخذ الكتف مال الغنم ونخليه بصينيه او بايركس، ونضيف عليه الخضار، بصل وطماطم وبتيته، واضيف عليه المي والبهارات اللي سويناها. راح اغطيه بورق زبدة وسليفون واخليه بالفرن. واذا عندكم عزيمة ما راح تكمل اذا مو رز الوليمه. الرز هذا بسمتي سيلا، حبه طويلة وعالي الجوده. وحتى نسوي التمن راح اخلي بصل على النار، احمسه كلش زين، بعد راح اضيف له كاري وكركم وملح وبابريكا حمراء حلوه، احمسهم كلش زين، ونضيف 2 نوم بصله، وراح اضيف له المي واخليه على النار لحد ما يغلي المي. واول من يغلي عندنا المي راح اضيف رز الوليمة اللي هو مغسول ومنقوع لمدة نص ساعة، اخليه على نار عالية كل شوية احركه لحد ما ينشف عندنا المي بهذا الشكل. بعد راح اغطيه واهدره لمدة ربع ساعة، وبعد ما يستوي حيكون عندكم التمن نثري بهذا الشكل وطعمه كلش طيب. ورز الوليمة مسوي مسابقة على ليرات ذهب لاكثر من 60 رابح، راح اكتب لكم تفاصيل اسفل الفيديو.